مرحبا لكم. تعالوا معي اليوم سوف نتعرف على بعض الكلمات الشائعة، كلمات الإملاء. تعالوا نرى. هو هو تأتي للولد. هو ولد. هو أحسنتم. هو يأكل بطيخ. هو يجري بسرعة. هو يشرب ماء. هو يقرأ. والآن نأتي للكلمة الثانية. هي. هي. ماذا تفعل؟ هي تجري. ماذا تفعل؟ هي تجري. ماذا تفعل؟ هي تشرب. هي تشرب. ماذا تفعل؟ هي تقرأ. هي تقرأ أو هي تقرأ كتاب. والآن الكلمة الثالثة. أنا. أنا. أنا أجري. ماذا أفعل؟ أنا أجري. ماذا أفعل هنا؟ نعم، تمام. أنا أشرب. أنا أشرب. ماذا أفعل هنا؟ أنا أقرأ كتاب. أنا أقرأ كتاب. أنا أحب أن أقرأ. أحسنتم. نراكم المرة القادمة. مع السلامة. مرحبا بكم. اليوم سوف نتعلم كلمات جديدة للإملاء. الكلمة الأولى تتكلم عن البنت. هي. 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 وكلمة هي تقال للبنت. هي بنت. الكلمة الثانية هو. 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 كلمة هو تأتي دائما قبل الولد أو للمذكر. هو ولد. الكلمة الثالثة أنا. أنا. أنا آنسة السياري، وهو للتكلم عن الشخص المتحدث. أنا. حسنا، تعالوا نرى الفرق بينهما. هي للبنت، هو للولد، وأنا للمتحدث. تعالوا نرى مثال آخر. هي تأكل. انظروا إلى التاء.
تاء لأنها بنت، هي تأكل. هو يأكل. انظروا إلى الياء لأنه ولد، يأكل. هو يأكل. أنا آكل. أنا آكل. وهنا يوجد ألف للتحدث عن نفسي. أنا آكل. تعالوا نرى مثال ثاني. هي تجري. هي تجري. يا ترى ماذا يكون للولد؟ فكروا معي. أحسنتم، هو يجري. ياء يجري. هو يجري. ماذا عني؟ فكروا معي. ممتاز. أنا أجري. أنا أجري بالألف. لنرى مثال ثاني. هي تشرب. هي تشرب. إذن فكروا معي للولد. جيد جدا. هو يشرب. هو يشرب. ماذا عني؟ يا سلام، ممتاز. أنا أشرب. أنا أشرب. أحسنتم. تعالوا نرى هذا المثال. هي تقرأ. هي تقرأ. سكر. أحسنتم. هو يقرأ. هو يقرأ. فكروا معي. ماذا عني؟ ماذا أفعل؟ أنا أقرأ. أنا أقرأ. إذن الفرق يكون التاء والياء والألف. إذا كانت تاء فهي للبنت، هي تقرأ. إذا كانت ياء فهو للولد، هو يقرأ. وإذا كان ألف فأتكلم عن نفسي أنا أقرأ. شكرا لكم، أحسنتم. جيد.